يا الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوتي أخواتي المشاهدين المتابعين، أسأل الله أن يحفظكم وتقبل منا ومنكم صالح الأعمال ببركة محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين. اليوم ورد سؤال من أحد الأخوة الأعزاء يسأل فيه عن حكم تربية القطط. يعني هاي البزونة يصير نربيها بالمنازل لو ما يصير؟ يا أخوان، تربية القطط جائز وهي طاهرة وسؤرها طاهر. يعني إذا لعقت بماء فهو الماء طاهر، يعني هذا اللعقة مالتها السؤر مالتها هو طاهر. أو أي شيء من أواني، من ملابس، من طعام، يعني لعقت به بلسانها فهو طاهر. لكن هناك مسألة خلافية بين العلماء وبين الفقهاء على رأي السيد الشهيد الصدر أعلى الله مقامه والسيد السيد كاظم الحائري دام الله ظله، يقول شعرة واحدة من هذه القطة تكون على جسم الإنسان أو على البدن أثناء الصلاة تبطل صلاة الإنسان. زين، شلون نتجاوز هذه المسألة؟ يا أخوان، تستطيع أن تضيع ثوبا خاصا للعب مع هذه القطة، أو تجعل لك ثوب خاص للصلاة. بعد ما تنتهي من اللعب تقدر تخلي لك ثوب خاص تلبسه أثناء الصلاة يكون بعيدا عن هذه القطة. لكن على رأي سماحة السيد السيستاني دام ظله، يقول لا تبطل الصلاة ولا يضر في صحة الصلاة، ويجوز أن يكون على بدن الإنسان شعرة أو شعرتين أو ثلاثة لا يضر في صحة الصلاة، وإن كان هناك شعر على جسد الإنسان أو على ثيابه. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. لا تنسوني أنا ووالدي من خالص دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.